شفت اللي حصل في صلاة العيد؟ ما شفتش؟ تعالى. هو بعيدا عن ان كل الناس كانت ساجدة وحضرتك كنت راكعة، هنقول ان انت عندك الغضروف او اي حاجة. طب الاتنين اللي جنبك دول ما بيعرفوش يصلوا ولا ايه؟ طيب ما كل الناس ساجدة اهي، ودي واحدة اهي واقفة بتصلي. الله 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 الله. ايه ده؟ هو الحريم بيصلوا في قلب الرجاله والرجاله بتصلي في قلب الحريم؟ هو ايه اللي حصل بالظبط؟ المفروض ان انتوا بتصلوا يعني ما فيش لا نظره شمال ولا يمين ولا اي حاجه. دي واقفه بتهزر وبتتكلم مع صاحبتها وبتصلي برضه في نفس الوقت. فده مش مكان نوم يا عسل، ده مش مكان نوم يا قمر، ده مكان صلاه. وبعدين هو في حد بيصلي بيبقى مبين شعره كده؟ دي بقى المودلز بتاعت الصلاه، بتخلي كل الناس تصلي وهي تنزل تتصور في قلبيهم. اخدت بالك كنت بتتصوري؟ اعملي بقى اي حركه كده عشان تبوظي الصلاه بتاع الناس يعني. ايوه ده شعرك كده عشان الناس ما تبصلكيش. اللي بعده. اللي بعده. The Bluetooth device is connected successfully. اللي بعده. سيبه يهدى سيبه يهدى. صعيد يا رسول الله يا عم. طب هتعرف تهديه عشان هو هيجان دلوقتي. خلاص يابا سيبه سيبه خلاص خليك خليك. يلا يا بطل يلا اهو اهو